اللهم هبني بيتا آمنا لا يتسرب سره ولا ينفذ خيره ولا يقتضي بريكه ولا يقطع طريقه ولا يتسلله جفاه ولا يسكنه بلاه واجعله يطعم الزوار ويحسن الجوار ويأمن الجيران بجوده. اللهم لا تغلق بابه في وجه سائل وسبه عليه الخير صبه ولا تجعل العيش فيه كده وسعد من يسكنونه واخذل من يكرهونه واخرج منه أصواتا ترتل القرآن وتقيم الليل بآياته وتخلوا بمناجاته ومناداته